السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بيسعدني أكون معكم مجددا زملائي زميلاتي الكرام لنتكلم إن شاء الله في الجزء الأخير من سلسلة الأمراض القلبية ضمن سلسلة Management of Medically Compromised Patient in Dental Clinic، تدبير الأمراض العامة في عيادة الأسنان. استعرضنا طائفة كبيرة من الأمراض القلبية عبر المحاضرات الثمان السابقة. اليوم إن شاء الله نختم بالحديث عن قصور القلب تدبيره في العيادة، وأيضا الحديث عن تدبير إسعافي لحالة توقف القلب في العيادة السنية وإجراءات لإنعاش القلب الرئوي. بدي أشير لأنه معظم ما يرد من المعلومات في سياق سلسلة تدبير الأمراض العامة في عيادة الفم والأسنان هو مقتبس من كتابي تدبير الأمراض العامة في عيادة الفم والأسنان، كتاب اعتمدت من خلاله على ما يقارب 200 مرجع ومقالة في طب الأسنان. الكتاب متوفر بخصم 40% مثل ما ذكرت. ممكن التواصل معي عبر وسائل التواصل الاجتماعي المختلفة سواء لشراء كتاب أو لإبداء الآراء والتعليقات، وأيضا لأي سؤال أو استفسار من خلال سواء الروابط أو من خلال الباركود. خلونا نبدأ. فيما يخص قصور القلب أو فشل القلب، قصور القلب هو عبارة عن متلازمة سريرية تشمل مجموعة من الأعراض والأمراض القلبية سواء على المستوى البنيوي أو على المستوى الوظيفي، وتنتهي بمجموعها بأنه هي بتعطل قدرة البطينين القلبيين على أنه يقوم بوظيفته الطبيعية بضخ الدم. من أهم الأسباب التي تؤدي إلى قصور القلب هو بطبيعة الحال الاستعداد الوراثي، وجود البدانة، التدخين كعوامل بشكل طبيعة الحال هي مؤهبة لحدوث أمراض القلب الإكليلية الإسكيميك هارت ديسيزز اللي حكينا عنها، ممكن تنتهي بفشل القلب. أيضا ارتفاع الضغط الشرياني وعدم النشاط، اعتلالات القلب المختلفة وأمراض الصمامات. بالنسبة للفيزيولوجيا المرضية للمرض، فهو طبعا القصور القلبي ينتج بشكل أساسي عن عدم قدرة القلب على العمل بشكل كافي، بحيث البطينين ما عاد عندهم القدرة على الملء والتفريغ خلال الانقباض والانبساط، وغالبا ما بيكون القصور في البطين الأيسر ويصبح مع الوقت ثنائي الجانب. جمعية أطباء القلب الأمريكية بتصنف المرض إلى 4 مراحل بحسب خطورته. المرحلة A هي مرحلة بدون أعراض، لكن بيكون في عندي عوامل خطورة مثل ما قلنا سواء ارتفاع ضغط أو أمراض قلب أو سكري. والصنف B بيكون عندي وجود عوامل خطورة سابقة أو وجود عوامل الخطورة السابقة اللي ذكرناها مع أعراض لقصور بطين أيسر مثل الديسمينيا أو الضيق التنفس. الصنف C بيكون عنده أعراض السابقة كلها، وبيكون عنده أعراض حالية لقصور القلب، وبيكون في عنده أكثر من مرض قلبي مترافق. والمرحلة دي الأخيرة هي الإند ستيج، بتكون القصور القلبي واضح ومهدد للحياة. بطبيعة الحال إنذار المرض بشكل عام سيء، ممكن تحسينه في حال تمت معالجة الأسباب المؤدية له. بالنسبة للتشخيص المرض، فنحن عندنا أهم أعراض الهارت فيلير أو فشل القلب هو حدوث قصور تنفسي، يحدث تعب، يحدث ضيق في التنفس، بيكون أكثر شدة عند الاضطجاع. لذلك كثير بنلاحظ هؤلاء المرضى ما بيقدروا يتحملوا الاستلقاء، فبيحبوا دائما أن يجلسوا بوضع قائم. وهذا كمان من الأشياء اللي لازم نحن نهتم فيها في العيادة، إنه ما نجعلهم في وضع استلقاء. أيضا ممكن يكون في عند المرضى وزمة رئوية، ممكن يكون في عندهم تورم في الأطراف خاصة عند الكاحلين، ممكن نشوف ألام في البطن في منطقة الكبد، ممكن يحصل نقص شهية، ممكن يحصل غثيان إقياء وغيرها. أهم العلامات اللي ممكن نشوفها أيضا هي حصول تنفس سطحي سريع وتسرع في نظم القلبي وانتفاخ في أوردة الرقبة، ممكن يحصل إرقان بسبب أيضا المضاعفات الكبدية، ممكن يحصل إزرقاق، وممكن أيضا أن المريض يحصل عنده زيادة وزن بسبب احتباس السوائل. أهم الفحوص اللي ممكن تساعدنا في التشخيص عندنا أشعة الصدر طبعا، وتخطيط القلب الكهربائي، وأيضا تصوير القلب بالأمواج فوق الصوتية، اختبارات الجهد وتخطيط القلب لهولتر على مدى 24 ساعة، وأيضا القسطرة القلبية يفيد أيضا قياس مستوى النور أدرينالين في الدم، أيضا قياس الرنين وغيرها من الفحوصات الروتينية مثل CBC ووظائف الكلى وغيرها. المعالجة طبعا تعتمد على المرحلة. نحن مثل ما قلنا المرض له 4 مراحل. في المرحلة A و B ممكن نحن نكتفي بالتحسين نمط الحياة وقطع العادات السيئة. ممكن نستخدم بعض الأدوية مثل المثبطات، الأنجيوتنسين، ممكن نستخدم البيتا بلوكرز،
كل هاي الأدوية حكيتها في المحاضرات السابقة، وحكيت علاقتها مع عملنا في العيادة. ممكن في المرحلة سي إنه نضيف لهي الزمرة المدرات الديوريتيكس، وممكن نضيف بعض الأدوية الأخرى كالديجوكسين المقوي القلبي الشهير والألدوسترون وغيرها. في المرحلة دي تصبح المعالجة صعبة لدى هؤلاء المرضى، وقد يكون هناك حاجة لعمل زرع قلب. بالنسبة للتدبير السني لمرضى الفشل القلبي، نحن بشكل عام ممكن نتبع الدينتال مانجمنت اللي هي بتتبع الريسك اسسمنت اللي حكيناها من خلال التقييم او بروتوكول تقييم المخاطر اللي بيتبع الاحرف الهجائيه ABCDE. فنحن ممكن نشوف انه اهم شيء يكون نحن متعرفين على العلامات اللي حكيناها للمريض الفشل القلبي. اهم الاعراض اللي حكيناها مثل انتفاخ أوردة الرقبة، مثل التسرع النظم، مثل التنفس السطحي السريع اللي بيكون مميز، وحصول وذمة محيطية ازرقاق. كل هذه الأشياء وغيرها من العلامات اللي ذكرتها في التشخيص ممكن تقودنا للتعرف على المريض ومرضه. بدنا نميز نحن أنه بالنسبة لمرضى القصور القلبي اللي مالهم تحت المعالجة، نحن طبعا ممنوع نعمل أي دينتال تريتمنت إلا تكون مثلا إسعافية لتخفيف ألم، ومن ثم يتم التحويل لطبيب المختص. بشكل عام جمعية نيويورك لأطباء القلب وضعت تصنيف خاص بمرضى القصور القلبي بحسب الصنف، وحكت إنه الصنف الأول لهؤلاء المرضى بيكون ما عنده أي أعراض سواء في الجهد أو في الراحة. الصنف الثاني بيكون عنده أعراض مع الجهد الخفيف، وبيكون حتى مع الجهد الاعتيادي، وبيكون هناك محدودية في النشاط. الصنف الثالث هون تتأثر نشاط المريض وبيصير في عنده ظهور للأعراض مع أقل جهد. طبعا هذا التصنيف يفيدنا إنه يوجهنا لإجراءات المعالجات السنية وتوقيتها. بحسب هذا التصنيف يمكن إجراء جميع المعالجات السنية التقليدية مع مرضى الصنف الأول، لكن مع مرضى الصنف الثاني ممكن إجراءها بالتنسيق مع الطبيب المختص وتوصية. لكن بالنسبة للصنف الثالث لا يجب إجراء أي معالجة إلا في المشفى وتحت الإشراف المباشر. تقريبا هدول بيكونوا مرضى السي والدي بالتصنيف جمعية أطباء القلب الأمريكية لمرضى الفشل القلبي. بالنسبة للمضادات الحيوية، نحن بحسب المريض إذا كان عنده أمراض قلبية مرافقة تتطلب تغطية حيوية، كنا ذكرنا هاي الأمراض، فنحن بنحتاج أنه نعمل تغطية. بالنسبة للتخدير يجب تجنب إعطاء المخدر الحاوي على الأدرينالين عند المرضى اللي بيتناولوا الديجيتال أو الديجوكسين أو المقويات الديجيتالية بشكل عام، لأنه بتسبب حدوث انسمام بالديجوكسين. أيضا بدنا نكون حذرين من وصف الإريثرومايسين أو الكلاريترومايسين لدى هؤلاء المرضى، أيضا بسبب أنه هو بيؤدي إلى زيادة في امتصاصية الديوكسين وممكن يوصل لجرعات انسمامية. طبعا لتمييز حدوث انسمام الديوكسين هو بيعمل تظاهرات سريرية تشمل حدوث صداع، غثيان، إقياء، بيصير المريض عنده إلعاب زائد سلافيشن، وبيصير في عنده تغير في اللون ودوخة، ممكن يحصل تسرع وممكن يحصل بطء في القلب. طبعا بدنا نحن نحكي عن أنه بشكل عام مرضى الفشل القلبي بسبب الأدوية اللي بيتناولوها، أنا كنت ذكرتها في سياق بحث ارتفاع الضغط الشرياني، فهي تتظاهر ببعض التظاهرات الفموية اللي ممكن الرجوع للمحاضرة الجزء الخامس ارتفاع الضغط الشرياني للتعرف عليها. بالنسبة للقلق، طبعا دائما نحن محبذ أنه نتجنب إثارة القلق لدى هؤلاء المرضى بشكل عام لدى مرضى القلب، وممكن تطبيق التركين بأكسيد الأزوت لتخفيف قلق المريض، بس بدنا ننتبه أنه يكون مستوى الأكسجين بحال تطبيقه أكثر من 30% على الأقل. بالنسبة للألرجي ما عندنا مشاكل مع هؤلاء المرضى. بالنسبة للبليدينج، في حال كانوا يتناولوا مضادات للتخثر بسبب طبيعة مرض قلبي آخر بدنا ننتبه، ذكرت ذلك في معرض بحثي في الأمراض القلبية في عبر المحاضرات السابقة. بالنسبة للوضع للكرسي، دائما يفضل أنه نحن نشتغل والكرسي بوضع قائم، يفضل إعطاء المريض مواعيد صباحية، وبدنا ننتبه أنه ممكن حدوث هبوط ضغط انتصابي أثناء قيام المريض، فدائما نطلب من المريض أنه ينتقل من حالة الجلوس إلى القيام بشكل تدريجي. بدنا ننتبه أيضا بالنسبة للدراجز أنه نتجنب وصف مضادات الالتهاب الغير استروئيدية، لأنه بتتعارض أو بتتعاكس مع بعض الأدوية اللي بيتناولها المريض، وتزيد أيضا من خطورة حدوث نزيف في حال هو عم ياخذ مضادات للتخثر. طبيعة الحال لازم تجنب استعمال خيوط الأدرينالين مع هؤلاء المرضى بكل مراحلهم. ما في أي ديفايسز أو تجهيزات معينة ممكن تخص هؤلاء المرضى. بالنسبة للإسعافات، فهون نحن بدنا نحكي عن توقف القلب. توقف القلب هو توقف مفاجئ القلب يحدث في العيادة وقد يؤدي للوفاة.
بالرغم من أنه نادر الحدوث لكنه وارد. هلا شو أسباب التوقف القلبي في العيادة السنية؟ نحن عندنا مجموعة من الأسباب ممكن تكون بيختصروها ب HT. نحن عندنا 5H و 5T كملخص للأسباب اللي بتسبب. ممكن الهايبوفوليميا، ممكن الهايبوكسيا، ممكن الهيدروجين ايون اكسس، ممكن الهايبو أو الهايبر كاليميا، عندنا الهايبوثيريميا. وبالنسبة للتي توكسينز والتنشن نيوموثراكس والتامبونيد والثرومبوسيس والثرومبوسيس اللي هي مايوكارديال سواء بالمونري أو مايوكارديال. ممكن احنا نلخص الأسباب بشكل مباشر، نقول إنه الأدوية كالمخدرات، المضادات الحيوية، الاختناق، الأمراض القلبية التنفسية، وحتى الصدمة الألمية ممكن تسبب لي توقف القلب. بيتم تشخيصه بتشخيص توقف القلب. بشكل عام أي إغماء مفاجئ في العيادة بيسبق ألم صدري مع حدوث ازرقاق واضطراب في التنفس هو ممكن يكون علامة مشخصة لتوقف القلب حتى مع عدم جس النبض. طبعا في حال أردنا جس النبض فعادة نحن بيتم جس النبض السباتي، شريان السباتي على جانب الرقبة أو الفخذي. بمجرد الشك بحدوث توقف قلبي يجب طلب الإسعاف فورا، ومن ثم البدء بإجراءات الانعاش القلبي الرئوي. مثل ما قلنا نحن الكاردياك أريست مختلف عن الهارت أتاك، لأنه الكاردياك أريست هو له علاقة بالإلكتريكال بروبلم، يعني نحن نحكي عن كهربائية القلب نفسها وليس بمشكلة دورانية أدت لأنه يحصل توقف في الدوران أو وصول الدم للقلب. بالنسبة لإجراءات الإنعاش القلب الرئوي لازم تتم خلال أول 4 ل 6 دقائق لمنع حدوث الموت الدماغي. مجرد وجود أو حدوث تلف في الخلايا الدماغية تصبح الحالة غير ردودة، ممكن المريض يدخل في حالة موت سريري في حال تم إسعافه بعد هذه الفترة. بالنسبة نحن لعملية إنعاش القلب الرئوي بتتضمن أول شيء الاتصال بطبيعة الحال بالإسعاف. بنحط المريض على ظهره وبنفتح المجاري التنفسية بطريقة مد العنق والذقن للأعلى، وبنضغط الجبهة للأسفل. بنتحسس العلامات الحيوية اللي بنعرفها نحن سواء التنفس أو النبض. بنتحقق بما لا يتجاوز 10 ثواني إذا كان المريض عم يتنفس. بنشوف نحن في حال وجود هبوط وارتفاع بحركات الصدر أو سمعنا أصوات التنفس أو تحسسناها من خلال وضع خدنا أمام أنف المريض لتحسس هواء الزفير من خلال ما يدعى بانظر اسمع واشعر. بأي من هذه الطرق نحن نتحقق من وجود التنفس. إذا كان المريض لا يتنفس بنأكد مرة أخرى على الإسعاف في حال وجود مرافق، وبنقوم بإجراءات التنفس الاصطناعي. التنفس الاصطناعي مثل ما بنعرف خلال وضع فم لفم أو فم لأنف بيتم النفخ في فم المصاب لمدة 2 مرات تقريبا لمدة 1.5 ل 2 ثانية مع سد الأنف. ولازم نلاحظ أثناء النفخ اتساع الصدر وانكماشه أثناء الزفير. وممكن طبعا استخدام كيس أمبو اللي رح استعرضه في نهاية المحاضرة لمدة 10 ثواني كحد أقصى. بعد هيك بيتم تحسس النبض في حال طبعا في المنطقة المحاذية للحنجرة من خلال النبض السباتي. إذا كان هناك نبض فنستمر بعملية التنفس الصناعي مرة كل 5 ثواني لحين وصول الإسعاف. في حال إنه النبض كان ما موجود فنحن بنبدأ عملية التدليك القلبي بشكل متوالي. نحن بنوضع قبضتي اليد في منطقة عظم الصدر، عظم القص، وبنضغط بعمق تقريبا 4 ل 5 سنتيمتر بمنتصف الصدر على بعد إصبعين من الحد الأسفل لعظمة القص اللي بنعرفها. بتكون السبابة والإصبع السبابة والوسطى لليد الأولى في مركز النقطة المطلوب ضغطها، وفوقها بنحط راحة اليد الأخرى بوضعية تشابك. يتم الضغط بشكل عمودي على صدر المريض، ونحاول دائما أنه نحن نضغط بعضلات الظهر وليس اليدين عشان نستفيد من وزن الشخص المسعف بشكل كامل. طبعا عملية التواتر بتكون حوالي 100 مرة بالدقيقة. بنضل نحن بنعمل هذا التواتر ما بين التدليك ما بين عملية الضغط والتنفس بمعدل نحن كل 30 ضغطة بنعمل حركتين تنفس لمدة تقريبا 5 دورات. بنتمم هذا الإجراء. في حال عاد النبض والتنفس أثناء هذه الحالة فبنحط المريض بوضعية الإفاقة أو الريكفري، بحيث تكون وضعية المصاب نسحب الإيد اليسرى للمريض وبنحطها فوق صدر المصاب، وبنتني الرجل من الركبة. بيتم سحب المصاب بحيث يصبح مضطجع على يمينه، وتسحب اليد اليمنى إلى الخارج بحيث تصبح خلفه. هاي هي وضعية الإفاقة.
طبعا بعد هيك بنتابع معالجة حالة المريض وعلاماته الحيوية لحين الوصول للفريق الطبي. دائما في العيادة نحن بننصح بتواجد جهاز الصدمات الكهربائية أو الديفبريليتور. الديفبريليتور خاصة النوع النصف الآلي منه لأنه سهل الاستخدام، بيقوم حقيقة هو بعمل تشخيص لحالة توقف القلب الكهربائي، وبيشحن الطاقة اللازمة وبيعطيها للمصاب بمجرد أنه المنقذ يضغط على الزر، فبيعطي الشحن اللازمة بالضبط للمصاب قبل بدء دورة الإنعاش القلبي الرئوي. ممكن يعطاها مرة واحدة بعد تقديم الإنعاش القلبي تقريبا لمدة دقيقتين. الحقيقة هذا الجهاز مفيد جدا وينقذ حياة كثير من المرضى في حال استخدم بطريقة صحيحة، لأنه بيؤدي لإعادة النبض القلبي في حالات التسرع البطيني، وحالات التسرع البطيني هي تقريبا مسؤولة عن أكثر من 80% من حالات توقف القلب. فلذلك هو مهم جدا أنه نحن يكون متواجد في العيادة ويكون عارف الطبيب طريقة استخدامه. وفي عندنا كيس أنبو مثل ما قلنا في حال نحن بدنا نعمل جهاز التنفس الصناعي، بدل ما يكون في وضعية فم لفم وتجنب نقل الأمراض، فممكن نحن أنه نستخدمه في عملية التنفس الاصطناعي. مثل ما شايفين هي طريقة استخدام كيس أنبو. Attached later. Place the mask over the patient's mouth and nose. Put your hand in the EC position. Your thumb and first finger should make a C around the top of the mask and push down evenly. Your last 3 fingers should reach just under the bony part of the jaw, looking like an E, and pull the jaw upward to open the airway. Think about pulling the face up to the mask and pushing the mask down. بهذا الشكل بكون وصلنا لنهاية المحاضرة ونهاية أمراض القلبية بشكل عام كتدبير في العيادة السنية. أتمنى أن قدمت لكم الفائدة. نلتقي إن شاء الله مع سلسلة جديدة من خلال تدبير أمراض الدم. نبدأ بهذا الأمر من خلال المحاضرة القادمة. بدي أكد على حاجتي لدعمكم من خلال اللايك والمشاركة المحاضرة على أكبر عدد من الزملاء. دمتم بخير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.